جماعتي مو كشيخ. مو عام. مو شيخنا علي طارق بالزعفرانيه، شيخ علي طارق الخفاجي بالزعفرانيه، اي، وشيخنا نعم القيطان بكربلاء، والشيخ العام قبيلة خفاجة الزور الوزور عماد عبد الكريم الراضي. اي، عماد عبد الكريم ابن اخوي، اي، ابن اخوي. خفاجة إمارة، خفاجة إمارة بيها أربع قبائل، قبيلة من عندها العامري الصباغ الناصرية، وقبيلة منها الشيخ فخري السماوي أبو محمد، وقبيلة منها البيت على الشعلاني، وقبيلة من عندها إلى عماد راضي المنوخ اللي كان أبوه استلم، عبد الكريم راضي المنوخ اللي ابنه فلاح كان محافظ وفي البرلمان بالدولة كلها.